فلا ريب أن السحور سنة وقربة، لأن الرسول أمر بذلك عليه الصلاة والسلام، قال تسحروا فإن في السحور بركة. وقال عليه الصلاة والسلام فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر، وكان يتسحر عليه الصلاة والسلام. فالسنة السحور، ولكن ليس بواجب، من لم يتسحر فلا إثم عليه، لكن ترك السنة، فينبغي أن السحر ولو بقليل، ليس من اللازم يكون كثيرا، يتسحر بما تيسر ولو تمرات أو ما تيسر من أنواع الطعام في آخر الليل. فإن لم يتيسر أو لم يشتهي الطعام فشيء من اللبن، وعلى الأقل الماء، يحصل من الماء ما تيسر، ولا يدع السحور. فأكلة السحر فيها بركة وفي خير كثير، وفي عون للصائم على أعماله في النهار، فينبغي للصائم أن لا يدع السحور ولو قليلا.